نهديكم حكاية نيو نيو. ريت الحكايات الكلهم اللي قبل اللي وصلوني كوم، وحكاية اليوم كوم وحدها. عاد كلمتني الطفلة تحكي لي، قالت لي انا كنت عايشه في عائلة عادية normale، عائلة متواضعة وكل ما شيء. قلت لك اما بابا حزار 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 ويكوي بالنار. قالت لك منهم مرة لقاني واقفة انا وصاحبتي ومعانا ولد كلاسنا، قالت لك هو الساعة قتله بالضرب وشدني انا بدا يهز فيا وينفض قدام العباد. قالت لك العباد حازوا عليا وتقولوه بالله باش ما يضربنيش. خلطت عليا الدار كلاني كلاني كلاني، حتى جات امي وعمتي جاو يحزوا علينا، كملوا كلاب باش اعرف اش معناتها عيرود مسيب. قالت لك اقسم بالله وليت كي نبدا في الشارع ماشية وحد يسالني يقول لي البلاصة ديك منين، قالت لك نتصرف نهرب نهرب لا يراني بابا ياكلني بالضرب. حاسيلو ما نطولش عليكم، خدت الباك، خالتها تعيش في المانيا، جابت لها تليفون smartphone، وبنات خالتها علموها كيفاش تستعملوا الكل وعملوا لها فيسبوك ويا سماع. قالت لك الساعة كسر التليفون وقال لها انت فسدت وما فماش fac وما فماش قرايه. قالت لك بالجاه والمجبهيه وبكي وما خليت شكون وسط باش خلاني نمشي نقرا في fac. قالت لك والى حد اليوم خالتها وبوها ما يتكلموش من الفازة هذيك. باهي، قالت لك طلعت لل fac، قالت لك تفجع نغزر العالم اخر، مصدومة مبهوره، البنات ويمكيجوا معناتها ما كيما نقولوا بعاد عليا برشا، فهمت؟ ريتك اللي عبارة فار حاصرينه في بلاصة مسكره و du coup خرجوه وجهروه بالضوء، هي بالضبط هكاكا هيك هاو. قالت لك بنومتي بنت حرام باش يوريكم البنات، والله ما تفست الطفلة، كانت طفله بنومتها قاعدة تصن فيش بيك ما تخرجش وهي اخرج معنا. قلت لها لا عندي دبش لا عندي حتى شيء وانا مانيش كيفكم ودرا شنو. قلت لها كان قعدت دبشها باش نهبطك للفريب، اختار الدبش اللي تحب عليه وانا نخلص عليك، وكانت على الخرجات وكلها نعلمك كيفاش تمكيج. قالت لك ما في العام تعلمت كيفاش نمكيج، تعلمت كيفاش نحكي، تعلمت كيفاش نركح طفل، كيفاش نبزنس، كيفاش قالت لك حتى من الدخان والشراب تعلمتهم، تعلمت كل شيء الا القراية. فهمتوني البنات؟ ايوه. وقالت لك انا مانيش عارفه على روحي شنو هو سر ال changement radical، وانا ما كنتش هكاك جمله. قلت لها c'est tout à fait normal، كيما يقولوا فيها مغبون وطاح فيه صحفه جيشه من الفجعه، فهمت؟ en tout cas مش هذا موضوعنا. نهار هي قاعدة هي وبينومتها هذيا وصاحبة بينومتها، عاد يحكيوا على ال sugar daddy، واحدة فيهم تحكي وال sugar daddy وجايب لي ودرا شنو. قالت لها شنو هو هال sugar daddy؟ قالت لها راهي مصاحبه راجل كبير ويصرف عليها ودرا شنو. قالت لك روحت لبينومتي قلت لها ما نفهم حتى شيء، هذه لازم انا هذايا لازمني ولازمني نركحو coûte que coûte، راني انا ازين منها احلى منها اصغر منها نحكي خير منها واي راجل نجم نركحو، donc انا راني باش بينومتها. قلت لها اسمع سايب علينا شوف حد اخر ودرا شنيا وخطاك من المشاكل. قلت لها شيء كان عاونتني يعطيك الصح، كان ما عاونتنيش راني باش نركحو بيك ولا بلاش. قلت لها اسمع اول حاجة برا امشي خذ puce اخرى، خلف puce تك اعطيه اسمك صحيح، ما رد بالك تعطي لقب صحيح ولا اي حاجة عليك صحيحه، ديما اعطي بالتلف. وكان تشديت كيما نقولوا فيها كس تجي فوق السطح مش نيانه هيك هو، حتى ما عنده عندك حتى شيء. وشدتها قلت لها هاو يحب هاو يكره هاو درا شنيا. ما الاخرى عاد ديما تحكي لهم تقول لهم راهو تعاركنا على خاطر كذا وهو يحب الطبيعة الفلانية ما يحبش كذا يحب كذا. عطاتهولهم على طبق ذهب بالمفاتح نتاعو عطاتهولكم هاكا البنات. باش نقول لكم انا مانيش نحكي على sugar daddy، نحكي على مثلا واحدة تبدا عندها صاحبها خطيبها راجلها اللي هو ما تبداش تحكي وتبغبغ للبنات هاوش يحب هاوش يكره هاو درا شنيا، وتهبط له الاخرى عرفت الملاك الطاهر، فهمت؟ تهبط له على قياسه بالضبط. حاسيلو دارت بيه وركحته مختصر الهدرة. قال لها ابعث لي تصاور، قالت له ما عنديش، راهو عندي تليفون شقطيفك اللي صغيرة كلي يزاريت وحده ودرا شنو، جيب لي تليفون مزيان انا نبعث لك التصاور. كانت المفاهمه انه كما نقولوا الجمعة الجاية عيد ميلاد صاحبتهم هذيا اللي مصاحبته، قال لها تجي لعيد ميلاد ما تشلقش اللي انت تعرفني، وهكا انا تو نخرج نستناك في الكرهبه وانت خلط عليا خذ تليفونك. ومشيت هي وبينومتها للعيد ميلاد. entre parenthèses ال sugar daddy هذيا هو عنده appartement عاطيه للطفله ذي تسكن فيه اللي هي صاحبته، فهمت؟ ويجيها حاسيل. قالت لك احنا وصلنا للعيد ميلاد، دخلت المرة الاولى بينومتي وانا داخله في جولتها، قالت لك فتكم بالهدره، قالت لك انا داخله معناتها للعماره اللي هما فيها ونغزر كرهبه بابا. قلت يا ربي بابا اش يعمل لهنا؟ يا اخي صاحبتي قالت لي بربي باش يعمل بوك لهنا، sinon كلمو. كلمته بالتليفون قال هاني في القهوة مع اصحابي اش حاجتك شنو؟ قالت له لا راني حاجتي ما عمل هكا، علق عليها التليفون. فزت بينهم. قلت لها والله انت من قوة الرعب وليت تتخيل في بوك في كل بلاصه. هيا طلعوا، دخلت ال binôme ودخلت في جرتها الطفله. قالت لك نتلفت نلقى ال sugar daddy هو بابا، ودايرين بيه البنات وهو حال فمه في وسطه. قلت لك عملت demi-tour ساعة تصرفت، ما نعرفش على روحي حتى كيفاش وصلت لل foyer. بعثت message لل binôme تي، قلت لها ما انت ركح الجماعه، قول لهم غالب عندها ما تعمل واكا هاو. كمل العيد ميلاد وروحت binôme. قلت لها شبع زيك فرصتك وباش تاخذ تليفون ودرا شنو، كيما نقولوا توصل للعين وما تشربش، وكنت تنجم تنحيهولها. en tout cas قالت لها انا خدمتك اليوم، راني قعدت في فلانه محلاها، في فلانه ازين وحده في الشله، في فلانه خسارة كان هي اللي تحلي القعدة وفلته نتاع ضحك، وكان جات لهنايا راهو العيد ميلاد خير ودرا شنو. راهو هو قال خسارة اللي ما جاتش هيك هاو. قلت لها اسمع، راهو بابا وراهو كذا وراهو كذا، وراهو انا باش نموت توا بالرعب والله يقتلني، وانا je me retire وكا هو يزي فيه البركة اللي صار فيه البركه. قلت لها بينا متى كيفاش اللي صار فيه البركه؟ كيفاش؟ قلت لها توا وين حليت الحكايه؟ ها باش نعطيك شنو تعمل بالضبط وكيفاش تنحي له الفلوس وكيفاش كذا. en tout cas انا ما عادش عليا وقت، نكمل لكم ال partie الثانية ان شاء الله شوية اخرى.